انا جيت نحكي لك الحكاية اللي صارت لي دركا وانت هز منها عبره ولا درس ليك انت. خاوتي كنت في عين فكرون، عمرت للسيد bon سلكت عليه، remarquيت جماعة كي شافوني كي سلكت عليه صح. على بالكم بلي يا خاوتي لعبت عين فكرون شوية قبيح، على بالنا عين فكرون زعامه ورجاله وعندي صحابي من تما ما شاء الله، وشي لعبت عين فكرون عندهم بزاف لعب السراق. كي تكون انت تخدم الطريقة خاوتي لازم ت remarquer ولازم تتوسوس من اي حاجة. لا علينا، قلت لكم اخاوتي سلكت على السيد، خرجت مشيت خرجت من عين فكرون شفت سيكوس، بين سيكوس وقسنطينه كاين واحد الخلا طريق هكا طويلة وخالية. لتما جا Doblò، جا معدي Doblò، انا الطوموبيل اللي راني راكب فيها معلق فيها la vendeur، doublaني زعما ال Doblò هذاك، شاف زعما la vendeur freina، هبطتو ال carreau كيما هكا، قال لي على الطوموبيل، قال لي garer. remarquيت العبد اللي راكب في النص في ال Doblò، شفتو مع الجماعة اللي شافوني كي سلك تاع السيد هذاك في عين فكرون. automatiquement بين مانيش حن garer، ما gareيت لهمش، عدت سلامات وراني روحت. imaginez كون gareيت لهم كانوا رايحين يديو لي كلشي. وكاينه واحد اللقطة خلاف، كاين عباد ما يعرفوهاش، يحشر فيك في ال dos d'âne ويخبطك ال pare-chocs في ال pare-chocs، automatiquement كي راح يخبطك انت راح ت garer ت vérifier، كي ت garer ت vérifier يدي لك كلشي. خاوتي مادامك حاكم الطريق، مادامك قد تمشي لازم تمشي موسوس وتعيش موسوس. منه كي راح تتوسوس راك راح تمنع من بزاف حوايج. هكا خاوتي الحكاية هذه اي صرات لي وقادر تصرى لاي واحد خلاف. ما ت gareيش في الخلا ولا بلاصة فارغة لاي واحد، ما ت garer لحتى واحد، وربي يجيب الخير وخلاص.